خاوتي، انا كي قاعد نهضر هكا ما قاعدش نقصد الانسان الصالح الصبور، ما قاعدش نقصد الانسان المتصدق، ما قاعدش نقصد الانسان المؤمن بالله، قاعد نقصد الانسان الفاسد. وإذ قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. الشعور هذاك اللي كان في قلبه نحاه له ربي، كان ربي سخطه نحاه له الشعور تاع الفساد، ربي خلاه يفسد، ربي عاطيه l'occasion يفسد. علاه؟ parce que هو جهنم تاعو مضمونه، بلاصتو في جهنم راهي مضمونه عند ربي سبحانه. بصح الانسان اللي ما قاعدش يفسد وقاعد يمد حق الناس، هذاك يكثر خيره. هذاك انا ما قاعدش نحكي عليه، يكون واش يكون ما قاعدش نحكي عليه. انا كي قاعد نشوف بعيني هاك بعيني، نجي خارج ندور نشوف المفسدين يتبعوا فيا، انا ما نشر فيهم حتى يطيروا يخطيوني، لانهم كلاب، لانه الكلب على هيئة بشر.